فراس، عمري 14 سنة. كنا قاعدين بالبيت، فلنا بالمدرسة، قعدنا بالبيت، قامت اجت علينا قذيفة، فوتونا على المستشفى، صوروا هذا، قعدنا خدروا، سووا لي عملية. وتم بتر الإجر اليمين والإجر اليسار صوت بدها عمليتين. رجعنا رحنا على المشفى، من المشفى جينا قعدنا هون. جينا لهون ضليت شي شهرين قاعد بالبيت، لا اطلع ولا فوت. شي نهار سحبوني اخواتي بالكرسي، يقعدوا اللبنانيين والسوريين يعايروني. من بعد قعدنا صاروا الاولاد يعايروني، قام بيي اشترى لي الطرف على بكير، صارت اجري تلتي، بس الطرف صرت اتدرب عليه. أول ما استعملت الطرف كان كثير كثير صعب، وبعدين تعودت عليه. ما كنتش بروح على المدرسة، لما بس الطرف صار فيني أروح على المدرسة، صار فيني أركب على البسكليت. شو بدك تعمل بس تكبر؟ أنا حابب كفي علمي لأنه بدي أفتح مشروع.